السلام عليكم ورحمة الله. 7 فوائد لصلاة الفجر والاستيقاظ المبكر، معظمنا يغفل عنها، ولكن أخي الحبيب سوف لن تترك صلاة الفجر إن شاء الله بعد سماعك لهذه الفوائد المهمة جدا. رقم 1: الاستيقاظ المبكر لصلاة الفجر ينظم الساعة البيولوجية للإنسان، وهذه من أهم الفوائد التي نغفل عنها. كل مخلوق من البشر أو من الكائنات الحية له ساعة بيولوجية مضبوطة سبحان الله على مواعيد شروق الشمس وغروبها وعلى مواعيد الصلوات الخمس. فكلما التزمت بالاستيقاظ المبكر كلما كانت هذه الساعة البيولوجية تعمل بطريقة أفضل، وهذا يساهم في وقايتك من الأمراض والتمتع بعمر طويل سبحان الله. الفائدة الثانية، وهي فائدة مهمة جدا أيضا نغفل عنها، شهادة الملائكة. كيف؟ الله تبارك وتعالى يقول: وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما معنى مشهودا؟ يعني الملائكة تشهده، الملائكة تحضر عندما تقف بين يدي الله وتقرأ القرآن عند الفجر وفي صلاة الفجر وحتى قبيل الفجر وبعد الفجر في هذا التوقيت، فإن الملائكة تحضر لتكتب هذا الذكر ويصعد هذا الكلام الطيب إلى الله سبحانه وتعالى، فتغفر ذنوبك وتقضى ديونك ويفرج همك بإذن الله. الفائدة الثالثة والمهمة جدا، الحفظ من الشر. هذه الصلاة ببركتها يصرف الله عنك الشر. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله، فهو في ذمة الله، يعني في حفظ ورعاية وحماية من الله عز وجل. وكأن الله يريد أن يقول لك إنه سيضمن لك الوقاية من كل أنواع الشر، وأن يحفظك ببركة هذه الصلاة المهمة التي يطمئن القلب لها. الفائدة الرابعة، وهي فائدة لن تندم عليها، هذه الصلاة ستكون نورا لك يوم القيامة. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. يوم القيامة أخي الحبيب الإنسان يغرق في الظلمات، يغرق في عرقه، الكل منشغل، الكل مهموم، الكل يسعى لحسنة واحدة فقط، بينما الذي يحافظ على صلاة الفجر تجد أن الله يحيطه بنور عظيم ويجعل من فوقه غماما ليظلله، فلا يشعر يوم القيامة 50,000 سنة لا يكاد يشعر به سبحان الله، يمر بسرعة. الفائدة الخامسة، وهي مهمة لمن يعاني من اكتئاب أو مشاكل، الوقاية من الأمراض النفسية. الأطباء اليوم ينصحون بالاستيقاظ المبكر لمن يعاني من الاكتئاب. إذن الاستيقاظ المبكر مهم للاكتئاب والمشاكل النفسية، وبخاصة قبيل طلوع الفجر بقليل. أن تستيقظ مبكرا فهذا يمنحك السعادة والأمل ويخفف المعاناة النفسية، فهذه فائدة مهمة. الفائدة السادسة أيضا وكلنا نسعى لها، الوقاية من النار. صلاة الفجر هي سبب في وقايتك من نار جهنم إن شاء الله، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. قبل طلوع الشمس يعني هي صلاة الفجر أو الصبح، وقبل غروبها وهي الصلاة الوسطى صلاة العصر، وهي مهمة جدا. لن يلج النار أحد، انتبه، عندما يكتب الله لك براءة من النار فهذا يعني أن أعمالك ستنصلح
وأن حياتك ستصبح أفضل، وأن الله سيكون معك في حل مشاكلك، في صرف الأذى عنك، وفي كل ما تتمنى تحقيقه في مرضاة الله سبحانه وتعالى. الفائدة السابعة والأخيرة، مع العلم أنه يوجد مئات الفوائد. بركة الرزق. البركة في الرزق التي فقدناها للأسف اليوم، صلاة الفجر تضمنها لك بإذن الله. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: اللهم بارك لأمتي في بكورها. في بكورها يعني الذي يستيقظ مبكرا، إذن الاستيقاظ المبكر الله يبارك له في رزقه، في أولاده، يبارك له في صحته، يبارك له في عمره، يبارك له في كل شيء، يعني تحصل البركة في كل شيء. لذلك أخي الحبيب، هذه الأهداف وهذه الفوائد السبعة هنا ألخصها بسرعة. فائدة طبية تتعلق بتنظيم الساعة البيولوجية. الملائكة تشهد قراءة القرآن في صلاة الفجر. الفائدة الثانية. الثالثة: حفظ من الشر، من الاكتئاب، من المشاكل، من الهموم، من الأذى، من الظلم، هذا في الدنيا. ويوم القيامة النور التام لمن يصلي صلاة الفجر. أيضا الفائدة الخامسة: الوقاية من الاكتئاب والمشاكل النفسية وما أكثرها اليوم. والفائدة السادسة: وقاية من نار جهنم إن شاء الله، نسأل الله أن يقينا جميعا عذاب النار. وأخيرا بركة الرزق التي ستغير حياتك بالكامل إن شاء الله. أخي الحبيب، لماذا تغفل عن صلاة الفجر؟ ما الذي يمنعك أن تصلي الفجر كل يوم؟ إذا كانت هناك فوائد طبية، فوائد للدماغ، فوائد في تنظيم الساعة البيولوجية، فوائد في طول العمر، فوائد في السعادة، هذا كله في الدنيا، فوائد في تكثير الرزق وزيادة الرزق أيضا، وفي الآخرة وقاية من النار، نور يوم القيامة، وأيضا الموت. عندما يأتيك الموت فإن الصلاة تدافع عنك وتحاجج عن صاحبها في القبر. ويوم البعث أول ما يحاسب عليه المرء ما هو؟ الصلاة. فإن صلحت صلح العمل كله، وإن فسدت فسد العمل كله. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا دائما وإياكم بهذه الصلاة، وأن يجعل أن يصلح أعمالنا، وبخاصة الصلاة، لأن الصلاة عماد الدين. الصلاة هي العمود الذي إذا انهار الدين. وبالتالي نسأله عز وجل أن نكون من الذين يحافظون على الصلوات. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حتى يتبين لهم أنه الحق.